ازيكم عاملين ايه؟ النهارده هنعمل مع بعض بلح الشام. وصفة بلح الشام طريقتها سهلة وبسيطة جدا، وهقولها لكم بالكوباية وبالجرام، وهنعرف ازاي العجينة تكون معانا مظبوطة، وكمان ايه افضل قمع ممكن نشكل بيه بلح الشام. وهنعمله بحجمين علشان يطلع معانا زي الجاهز بالظبط واحلى كمان، ومش هتحتاجي تشتريه تاني من بره. وهوريكي ازاي يكون معاكي مقرمش وطري من جوه وشارب العسل بتاعه مظبوط. وتعالوا بينا نشوف الطريقة على طول، بس اوعى تنسى اللايك. ونبدأ بالمكونات. في طاسة على النار هنضيف 1.5 كوباية من المية بما يعادل 300 جرام مية عادية جدا، وهنضيف عليهم 60 جرام من الزيت النباتي، يعني حوالي ربع كوباية زائد معلقة. وهنضيف كمان 15 جرام من السكر بما يعادل معلقة أكل كبيرة. وإن شاء الله هسيب لكم كل المقادير في صندوق الوصف بالكوباية وبالجرام. وهنقلب كويس ونسيبهم لحد ما يغلوا. بعد ما يغلي هنضيف 1.5 كوباية من الدقيق بما يعادل 300 جرام من دقيق متعدد الاستخدامات، وهنضيف عليه ذرة من الملح علشان يظبط الطعم. وأول ما المية تغلي معانا هنهدي النار وننزل بالدقيق مع التقليب المستمر بالسباتيولا أو المعلقة، وهنقلب الدقيق مع السوائل، ومش عايزين أي كتل من الدقيق. الخطوة دي هتاخد معانا على النار 5 دقايق مع التقليب المستمر. وكل ما نقلب أسرع مش هيتكون معانا تكتلات للدقيق. وهنا هنهدي النار ونقلب كويس. النصيحة إنك لازم تستخدمي دقيق متعدد الاستخدامات، وهتبقى معانا عجينة مفرولة وما فيهاش اي ذرة من الدقيق او التكتلات بتاعة الدقيق. القوام بيكون بالشكل ده، هيكون معانا عجينة ناعمة وفي نفس الوقت شدة. وممكن تستخدمي المضرب او العجان، بس انا بفضل اعمل بايديا احسن. واول ما احس ان العجينة بردت شوية وايديا هتستحملها، اعجن كويس لمدة 3 دقايق. العجن في الوقت ده بيطلع الجلوتين من العجينة، بيخلي العجينة تقوى معاكي وكمان بتنعم جدا. هنروح للخطوة اللي بعدها، وهي معانا 3 بيضات كبار زائد بياض بيضة، وهنضيف عليهم 5 جرام فانيليا ما يعادل نص معلقة صغيرة من بتاعة الشاي. هنقلبهم مع بعض كويس، وهقول لكم ازاي واحنا شغالين ان العجينة كده مظبوطة ولا محتاجة بيض تاني. هنضيف البيض بالتدريج، ولو عندك مضرب كهرباء ممكن تعجنيهم مع بعض. انا هقلب بالمعلقة الاول وبعد كده هستخدم ايدي في العجن. وبنحط البيض شوية بشوية لحد ما العجينة تتشربه تماما، وبعد كده بنضيف بقية الكمية. وهنلم العجينة بالشكل ده لحد ما العجينة تتشرب كل البيض وما يكونش البيض ظاهر خالص. طبعا انا بوريكم كل مراحل العجينة علشان تطلع معاكم مظبوطة، واسفة على التطويل، بس انا نفسي تطلع معاكم زي ما انا عاملاها بالظبط. وبعد ما حطينا البيض والعجينة اتشربته هيكون معانا بالشكل ده، عجينة طرية جدا ومخدومة كويس جدا في العجن. وتعالوا نشوف بقية الخطوات. وبنجيب كيس حلواني وندهنه بالزيت علشان العجينة ما تلزقش معانا في الكيس وتنزل معانا بسهولة. عندي التشكيل. القمع ده رقم 26، ده مقاس كبير لبلح الشام. حضرت طاسة وهنحط فيها زيت غزير، وطبعا الزيت هيكون بارد جدا يعني مش على النار. وهنمسح طرف المقص بالزيت، وهنقص العجينة بالحجم اللي انت عايزاه. وحاولي وانت بتنزلي العجين انك تضغطي عليه علشان ينزل معاكي مظبوط. نصيحة: العجينة ما تكونش كتير في كيس الحلواني علشان تعرفي تضغطي عليه وانت بتشكليه. وكمان لما تيجي تنزلي العجينة بيكون بطول صباع كامل. في الوقت ده هنشغل النار، والنار هتكون هادية مش عالية. وأول ما بلح الشام يطفو في الزيت ممكن نقلب. التقليب مش حلو في أول ما ينزل في النار علشان الشكل بتاعه ما يروحش منه، ونستنى شوية لغاية ما يطفو وبعدين نبتدي نقلب. وكمان هو بيقلب نفسه بنفسه، يبقى ما تستعجليش عليه في التقليب. وأول ما نحس إن ابتدى يمسك نفسه نبتدي نقلب فيه باستمرار. وطبعا النار هتكون على الهادي أو مايلة للوسط.
وهنقلب كويس علشان اللون يكون موحد. طبعا التسوية السريعة بتخلي بلح الشام يطرى معاكي ويعجن من جوه، وده غلط جدا. لازم يكون بلح الشام طري من جوه ومستوي ومقرمش من بره. يبقى لازم تسيبيه في الزيت مدة كافية لغاية لما ياخد القرمشة بتاعته، ولما ياخد التسوية المظبوطة بتاعته بنشيله ونصفيه من الزيت ونحطه في العسل أو الشربات بتاعه. والشربات لازم يكون تقيل وبارد، والشربات التقيل والبارد كنا عملناه قبل كده في فيديوهات صوابع زينب والزلابية، وهحط لكم فوق رابط الفيديوهات. وفي الوقت ده بنطفي النار على الزيت علشان عايزين الزيت يبرد تماما، ما ينفعش نستخدمه وهو سخن لباقي العجينة. ونقلب بلح الشام تقليبه بسيطة ونسيبه لمدة 5 دقايق في الشربات. تعالوا بقى نشوف المقاس القمع التاني، ده مقاس 10 وده بيبقى مقاس أصغر. ونبتدي نحط باقي العجينة وهي مش على النار، بيكون الزيت بارد تماما. ملحوظة، لو العجينة ما نزلتش معاكي مظبوطة أو مقطعة يبقى محتاجة نضيف لها بيض تاني، أو محتاجة تتخدم زيادة شوية. في الحالة دي بنحط البيض معلقة معلقة ونعجنها تاني كويس. لكن لو اتبعنا المقادير وخطوات الوصفة بتاعتنا هتطلع مظبوطة جدا. ودلوقتي مشغلين النار وهنقلب في بلح الشام بعد ما يطفو على وش الزيت، والنار بتاعتنا مايلة للهادي أو الوسط، وما تكونش عالية مع التقليب المستمر. وهوريكم شكله كده ما شاء الله جميل، بس هسيبه على النار شوية ياخد لون غامق حبتين. والحجم ده جميل جدا، مش كبير زي الأول وشكله أحلى. وهنصفيه من زيت ونحطه في الشربات مع التقليب المستمر لمدة 5 دقايق لغاية ما يشرب العسل بتاعه. وفي الوقت ده لو لسه عندنا عجينة تانية بنطفي النار ونسيب الزيت يبرد تماما قبل ما نكمل باقي التسوية. وتعالوا بقى بينا نشوف أجمل بلح الشام احنا حضرناه. شايفين ما شاء الله الرسمة بتاعتنا مظبوطة جدا، وقلنا كل التكات والتفاصيل علشان الوصفة بتاعتنا تطلع ناجحة ومظبوطة. حاجة كده في منتهى الجمال. طبعا لازم التقليب المستمر على نار هادية علشان يطلع معانا مقرمش جدا. وده المقاس التاني، بصوا صغنن وعسولي ازاي، مفيش جمال بعد كده. طريقة مظبوطة 100% لو اتبعنا المقادير والخطوات، خطوات التنفيذ والتكات اللي قلنا عليها في الوصفة. هيطلع معاكي أجمل وأحلى بلح الشام، وأحلى من بتاع المحلات كمان. شايفين طاري ازاي ومقرمش جدا وعسول جدا، وشارب الشربات بتاعه وطلع طعمه جنان بدون ما تحسي انه فيه اي بيض. وسر قرمشته ان معمول على الهادي، وممكن يقعد معاكم كذا يوم مقرمش، بس انا عارفة انكم مش هتستحملوا تسيبوه تاني يوم من جماله. اتمنى انكم تجربوه بطريقتي ويعجبكم. انا بهديكم الطريقة دي والف هنا عليكم، واتمنى انكم تعملوه وتسلم ايديكم مقدما. وبكده نكون خلصنا مع بعض وصفة بلح الشام، واتمنى الفيديو ينال اعجابكم. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا شير ولايك، ومستنية تعليقاتكم الجميلة اللي دايما بتفرحني. واستنونا ان شاء الله باجمل الوصفات وتكون ناجحة ومظبوطة معاكم من اول مرة. ولو اول مرة تشوفوا قناتي تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصلكم كل جديد. واسيبكم في رعاية الله. سلام.